Good morning, grade 5. How are you today? Now, today is Sunday, the 2nd of November 2020. Now, today we are going to learn about have to. Today's grammar lesson. Let's start our lesson by opening your books page 25. صباح الخير حبايبي خامس، كيفكم؟ إن شاء الله اليوم راح نكمل الوحدة. اليوم درسنا قواعد. يا ريت ننتبه للقاعدة. في عنا قاعدة الهاف تو والهاز تو والهاد تو. راح نقرأ القطعة وبناء عليها راح نشرح القاعدة بالتفصيل. Now, please open your books with page 25. كتبنا صفحة 25 and look at the pictures. Now, this is a guide يعني مرشد, and this is Mr. Nelson. Now, let's read. Guide. Okay, Mr. Nelson. The tour starts at 7. The tour عندنا هنا يعني معناها رحلة. الرحلة تبدأ الساعة 7. So you have to be here at 6:30. ننتبه هنا عندنا have to be يعني ضروري إنك تكون هنا الساعة 6:30 لأنه الرحلة بتبلش الساعة 7. ننتبه هنا يا خامس. have to. Fine. حسنا. What shall I wear? ماذا علي أن أرتدي؟ A shirt قميص. Guide. No, there are lots of mosquitoes. في الكثير من البعوض. So you have to wear a shirt with long sleeves. لازم تلبس قميص مع أكمام طويلة لأنه في كتير من البعوض. ننتبه هون have to wear. Oh, that's right. I had to wear a shirt when I went on a jungle tour some time ago. هلا في عندي هنا أنا when. ننتبه لوين. when بتدل على الزمن الماضي. إذا أنا عندي هنا بما إنه في زمن ماضي، تمام، هاي في عندي went هنا فعل ماضي. إذا هنا الهاف تو صارت هاد. ليش؟ لأني أنا بحكي عن الزمن الماضي، يعني إني لازم ألبس قميص لما كنت في الأدغال من وقت ماضي. Are my trainers all right؟ هل إنه لازم ألبس البوت الرياضي بالرحلة؟ الجايد no sorry للأسف. There are dangerous snakes. ليش مش لازم يلبس بوت رياضي؟ لأنه في عندي ثعابين خطيرة around, so you have to wear boots. انتبهوا هون have to wear. Do I have to bring food؟ لازم إني أحضر طعام and something to drink، بعض المشروبات اللي أشربها. You don't have to bring any food or water، يعني مش لازم إنك تجيب أي طعام أو أي ماء. We provide everything you need. نحن نزودك بكل ما تحتاج. Mr. Nelson, that's great, thanks. Now, Mr. Nelson, he don't have to wear t-shirt. He have to wear a shirt with long sleeves. يعني مش لازم يلبس قميص، لازم يلبس تيشيرت قصدي، لازم يلبس قميص with long sleeves because there are lots of mosquitoes، لأنه في هناك الكثير من البعوض. He don't have to wear trainers. مش لازم يلبس بوت لأنه في lots of snakes, dangerous snakes، في أفاعي خطيرة. He have to wear boots. لازم يلبس بوت. He don't have to bring water or food because they provide everything they need. يعني مش لازم يجيب مي لأنه بيقدروا يزودوهم بكل ما بيحتاجوه. Now, notice here have to be, have to wear, don't have to، وعندنا هنا had to. شو بتلاحظوا على الأفعال يا خامس؟ هون عندي be، هون عندي wear، تمام، عندي هنا برضو wear، عندي هون wear، وعندي هنا bring. شو بتلاحظوا بعد حرف الجر؟
إذن الهاف تو والهاز تو هي للضرورة، تمام، للضرورة، يعني إشي لازم أنت تعمله. عنا الذي والوي واليو والآي بتاخد هاف تو زائد انفينيتيف، يعني الفعل بعد حرف الجر ضروري يجي مجرد. يعني إيش يعني مجرد؟ يعني من دون أي إضافات، لا اس ولا اي ان جي ولا اي دي. يعني بقول I have to bring my books, I have to study. Okay, now عنا الهي والشي والإت، الضمائر الهي شي إت بتاخد has to والفعل بعد to بيجي infinitive يعني مجرد، يعني من دون أي إضافات يا خامس. تمام، هذه قاعدتنا اليوم. You have to wear a shirt with long sleeves، يعني لازم تلبس قميص مع أكمام طويلة. I had to wear a shirt and boots. ليش هنا حطينا هنا هاد؟ لأنه هنا عندي أنا بدل على زمن الماضي، زمن الماضي. Do I have to bring any food؟ لازم أجيب أي من الطعام. انتبهوا هنا عندي أني. ليش استخدمنا هنا أني مش some؟ لأنه عندي هون question mark. أوكي، you don't have to bring any food، مش لازم إنك تحضر أي نوع من الطعام. Now look here، have to plus infinitive، has to plus infinitive، had to for the past. يعني أنا الهاد ما بستخدمها إلا في زمن الماضي. إمتى بدي أعرف إنه في زمن الماضي؟ لما أشوف كلمة when، لما أشوف كلمة yesterday. نحن أخذنا الفعل الماضي. I have to work hard، انتبهوا على الفعل work إجا مجرد. He has to study well، هو يجب أن يدرس بشكل جيد. They had to sing a song yesterday، لازم إنهم غنوا أغنية بالأمس. إذا لما يكون أنا عندي دليل في الماضي بستخدم had. في حالة المضارع بستخدم have للضمائر they والوي واليو والآي. وفي حالة المضارع بستخدم الضمائر هي وشي وإت، بستخدم لهم الفعل المساعد has. لكن ننتبه إنه دائما بعد حرف الجر بيجي فعل مجرد، فعل مجرد. إذن الهاف والهاز for necessary، يعني للضرورة. تمام، عندي ضمائر بتاخد have وضمائر بتاخد has. had تستخدم للماضي. متى بستخدمها للماضي؟ بوجود أحد الدلائل. يعني إذا شفت كلمة yesterday، شفت ago، شفت last week أو day أو month، بستخدم had to. Now write yes or no then talk about the rules on your home. في عنا هنا قواعد أنا لازم أستخدمها في البيت. إذن هذه أنا بدي ضرورة أستخدم has أو have. Now about yourself، do you have to help in the kitchen؟ هل يجب عليك أن تساعد في البيت؟ do you have to go shopping؟ إلزامي إنك تروح تسوق. do you have to take off your shoes in the house؟ يجب عليك أن تخلع الحذاء عند دخولك المنزل. do you have to make your bed؟ ترتب تختك. do you have to tidy up your room؟ ترتب غرفتك. do you have do you have to wash the dishes؟ تغسل الصحون. ننتبه هنا إنه كل الأفعال عندي هنا لازم تيجي بعد حرف الجر تو مجردة. تمام، إذن هذه قاعدتنا اليوم يا خامس، قاعدة الهاف تو والهاز تو اللي هي for necessary، اللي هي للضرورة. وننتبه لا الهاد إنه أنا ما بستخدمها أبدا إلا في حال وجود أحد دلائل الماضي. والهاف تو والهاز تو والهاد تو دائما بيجي بتبعها فعل infinitive، حتى لو إنها بالماضي بتبعها فعل infinitive. في حماية الله جميعا.